إله، أكيد أنا بكرة بس أتزوج رح أترك الشغل هون. شكلك استبدي لك شي زبون محرز وناوية تتزوجيه. إيه لا حبيبي، ما صرت لي شي زبون محرز، بس أكيد أنا ما رح آخذ واحد يتركني عم بشتغل جرسون بهذا المطعم. نور، أنت جد عم تحكي؟ إيه عن جد عم بحكي. ليش، وين الغلط؟ بعدين أنا ما بشوف هذا الشغل فيه عيب، ونحن من وقت ما درسنا معهد فندقي كنا بنعرف إنه هيك رح يكون شغلنا. لا حبيبتي، أنا درست معهد فندقي أولاً لأنه ما طلع لي غيره، وثانياً قلت لحالي بتعلم الاتيكيت والطبخ لحتى استخدمهم واستثمرهم ببيتي مع جوزي وضيوفي. ولا أنت شو رأيك عمار؟ لا أنا مبدئياً عفيني من الإجابة، يعني بمعنى ثاني إنه أنا بحتفظ برأيي هلأ. إيه احتفظ برأيك. عمار، خذ 2 عصير بردقان على الطاولة رقم 7. صار. لورين، خذي 1 اسبريسو و2 نسكافيه black على الطاولة رقم 3. تفضلي. ماشي. آخ. شو حبيبتي؟ جهز الغداء؟ بصراحة اليوم ما سويت غدا، كان عنا جرد بالشغل من أول الدوام لآخره وأنا موطية رقبتي، تعبانة كتير. طيب كنتي احكي، كنت جبت معي أكل جاهز من السوق. بصراحة نسيت. بدي الله يعين حياة الموظفة من أول النهار لآخره وهي قاعدة شغل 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 شغل. إيه والله حيرتونا، إذا ما خليناكم تشتغلوا بتقولوا حجزتوا حريتنا وما عاد في مساواة بين الرجل والمرأة، وبدكم يانا نقعد خدامات بالبيت، ما هيك؟ ايوه، وإذا نحن ما اشتغلنا من وين بدنا نأمن معيشتنا؟ شوفت عينك، عم بركض بركض ما عم لحق. شفت؟ شفت شلون إنه أنتم بحاجتنا؟ هلا قومي، قومي خبري بنتي خليها تجيب معها وجبات من المطعم، قومي. ايوه، وأنت قلتها. يلا. يلا. ألو، مرحبا، أنا أم لورين، في مجال أحكي مع لورين؟ لورين. يا عمو. شو وين؟ مو على اساس وين ما خلص لهلا؟ يلا نور عم تجهز لي اياهم. صحة وهنا يا روحي، سلميلي على اهلك. سلمهم. الله يسلمك. باي. امشي. قولي على قلبي. نور. معلش اقول لك شغله من دون ما تزعلي مني. ايه قلي. رائد اليوم كان عم يطلع فيكي كثير. ايه وشو يعني؟ شو يعني؟ يعني لا تلبسي هي البناطيل الضيقه اللي عم تلبسيها. لكن شو بتحب البس؟ هلا اول شيء لا تفهميني غلط، ثاني شيء مو اتفقنا انه ما تزعلي؟ وكيف بدك يعني افهمك؟ انت بتعرفي انه المجتمع اللي عايشين فيه ما بيرحم، وبتعرفي كيف بينظر للبنت اللي بتشتغل بهيك شغله، يعني بتطلع فيها على اساس انه هي بنت فلتانه. مشان هيك انت مضطرة تسقطي عنك هي التهمة. تهمه؟ ايه تهمه، والمتهم بريء لحتى تثبت ادانته. لك انت شو عم تحكي؟ تهمه وادانه شو هاد؟ يعني انت مدانه اذا لبستي هيك لبس وكنتي عم تشتغلي بهيك محل، مشان هيك لازم تلبسي لبس محترم لتخلي الناس تسقط عنك تهمه شو اسمه؟ قولها. لك انا صار لي سنة ونص بشتغل هون ولا مرة سمعت منك كلمة. لانك اول مرة بتلبسي لبس ضيق بهي الطريقة. انا تاخرت على البيت ولازم نمشي. بتعرفي شو؟ بشتهي شي مرة انا وياك نتناقش بموضوع واحد ما تنهي لي اياه بنكد وزعل هيك. لا ما زلت، خلص بنحكي بهذا الموضوع المهم بعدين. ماشيين سوا كأنه ما. ألو يا حبيبي، بعدك زعلانة؟ طيب معلش تفتحي سكايب؟ لا لا فضل سكايب من بعد إذنك. طيب okay، بانتظارك أنا. Bye bye. ها دخيل هالوش. أنا حبيبتي أنتي بتعرفي إني أنا بحبك كتير، بس يعني موضوع اللبس هاد ما فيني أسكت عنه، ومسحك وأخذك وعطاكي قدام رفقاتنا بالشغل اللي ما عليه رقابة كمان. شو هاد؟ والله هذا اللي كان ناقص. لورين، نظرات رائد اليوم لإلك كتير زعجتني، مو شوي. ليش؟ لأني ملكك وحسيت إنه حدا تعدى عليه؟ لا مو هيك القصة أبداً. القصة إنه أنا بدي الناس تنظر لك نظرة احترام، ونظرة رائد لإلك اليوم ما كانت نظيفة أبداً. إيه كنت دافع عني. كيف؟ مو أنا حبيبتك وملكك ورح تخطبني بعد فترة؟ بلا. إيه كان من حقك تبهدله على هالنظرة، وخاصة إنك قلت لي إنه هو انتبه لك وشافك. مزبوط، بهي معك حق. عموماً أنا بدي منك طلب واحد بس، إنه ديري بالك على لبسك وضحكك مع رفقاتنا، يعني يا ريت تخففي لي إياها شوي. عمار، ما بيكفي الحرب سرقت منا ضحكنا وفرحنا؟ لك عم تستكتر علي إذا ضحكت مع رفقاتي على شي مسحة يلي بقضي معهم وقتي أكثر ما بقضيه بالبيت؟ ماشي ماشي ماشي، خلص اضحكي قد ما بدك، اضحكي، بس موضوع البنطلون يا ريت تغيريه، أصلاً عندي غيره بنطلونات كتير. صح؟ ماشي مثل ما بدك، أنا بدي نام، تصبح على خير. تصبحي على خير، بس ما تضلك زعلانة، وتذكري دايماً إني أنا بحبك، وكل هذا الحكي اللي عم بعمله لأني أنا حريص عليك. Okay bye. تصبحي على خير. أهلا وسهلا. تسلم هالايدين. تفضل. يسلموا. عفوا، انت شو اسمك؟ ايه شو اسمك؟ سألت سؤال غلط. لا هو فيه شي سؤال. عفوا استاذ، شو بيفيدك اسمك؟ وانت شو دخلك؟ شوف استاذ، هذا المحل محل محترم، والناس اللي بتشتغل فيه ناس محترمة، ومفترض من الزباين اللي بتيجي عليه كمان تكون محترمة، صح ولا أنا غلطان؟ صح. وبعمرك شفت وحدة محترمة بتشتغل بهيك شغلة؟ لو سمحت احترم حالك ولا تخليني اتجاوز حدودي معك. عمار، خير شو في؟ عم يتحرش بلورين. عفوا؟ كلمة تحرش كلمة كتير كبيرة. أنا سألتها عن اسمها بس. عفوا؟ وشو بيفيدك اسمها؟ يعني قلت إذا بيلزمها شيء نحن بالخدمة. لا أنت واحد قليل الأدب، عمال واحد يا خطيبة يا حيوان. عمار طول بالك وانت وياه، يلا لشوف، يلا بوشكم برا المطعم، انتم مكانكم بالهليلي، روحوا عمي يلا من هون. ناس زبالة، يلا امشي من هالمطعم زبالة، امشي. واحد مثلك زبالة. طول بالك عمار. عمار اهلا وسهلا فيكم، اسفين على الشيء اللي بدر منا. الهوى.